أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا إن الله خبير بما تعملون. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ما شاء الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن، تلاوت قرآن، زینت القرہ جناب قاری وقاص صاحب، سالانہ اجتماع جامعہ عبداللہ بن مسعود. نعرہ تکبیر. لو أنزلنا هذا القرآن لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن الله أكبر. اللهم زد فزد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن،
तिलावत कुरान फख्रुल कुर्रा जनाब कारी वकास साहब, खतीब एशिया और यूरोप हजरत मौलाना अब्दुल करीम नदीम साहब, सालाना इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला बिन मसूद। नारे तकबीर। عالم الغيب والشهادة هو الرحمن وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو ما شاء الله. اللهم زد فزد. حياك الله حياك الله. جيدا رहे कारी साहब, जीदा रहे जीदा रहे. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو नारे तकबीर। शान कुरान, अजमत कुरान, जनाब कारी वकास साहब, शेखुल हदीस व तफसीर हजरत मौलाना मुफ्ती हबीबुर रहमान दरखास्ती, सालाना इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला बिन मसूद। नारे तकबीर।
الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. आयात है कारी साहब जिंदा रहे जिंदा بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, तिलावत कुरान, जीनतुल कुर्रा कारी मोहम्मद वक्कास साहेब। سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, तिलावत कुरान, ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी वक़ास साहब, शेखुल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना मुफ्ती हबीबुर रहमान दरख्वास्ती, सालाना इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला बिन मसूद। नारे तकबीर। إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق